ثقافه العمل الحر. انت عاده كلنا عندنا مشكله كبيره، كان على ايام احنا كان عندنا مشكله اللي هو الحصول على تمويل، عندنا افكار لكن مش لاقيين حد يدعمنا، سواء كنا مشروع تخرج او سواء كنا بعد كده لما اتخرجنا وعندنا حاجه عايزين نعملها بس مش لاقيين حد يدينا فلوس، لان كانت المسائل اللي كانت صعبه جدا. كان مش قدامنا غير ان احنا ناخد قرض من البنك، قرض ما ادراك ما قرض من البنك، اقساط وفوائد وبعد كده يعني ده معناه كده ان انت بتاخد مع نفسك بنسبه 90% من الفشل في اول سنتين ثلاثه، لان انت مفيش مشروع بيبتدي ويقدر يحقق ارباح عشان يسدد الفلوس بتاعت البنك. فده كان تحدي كبير جدا بالنسبه لنا. النهارده انتوا بقى بتعيشوا عصر ثاني خالص، عصر مختلف خالص، انا مسميه العصر الذهبي لرياده الاعمال وثقافه العمل الحر. النهارده عندك 20 جهه تقدر انت تاخد منها على تمويل وانت حضرتك انت طالب او صاحب فكره، او باذن الله لما تتخرج وقررت تبقى رائد اعمال او صاحب شركه ناشئه. اهم الجهات اللي انت ممكن وانت طالب اقول لك يعني كل جهه من طبعا لو الوقت هيسمح لنا هقدر يعني ربنا يسهل لكم ال 20 جهه دول، بس انا هركز معاكم قوي على الجهات اللي انتم طالبه ممكن ازاي استفيد منها. وانا طالب دلوقتي عشان ما حدش يقول انت بتكلمني وانا لسه طالب وما عنديش لسه قدامي سنه رابعه ومخلص حاجه زي كده، فيعني انا لسه قدامي سنتين ثلاثه، فانا بقول لكم انت طالب ازاي ممكن تستفيد. اول جهه ممكن تحصل منها على تمويل وانت طالب، هيئه اسمها هيئه التمييز صناعه وتكنولوجيا المعلومات الجديده. سمعتوا عنها يا شباب؟ طيب الهيئه دي يا شباب هي هتتعامل طبعا تبع وزاره الاتصالات بقى لها اكثر من حوالي دلوقتي ممكن نقول 20 سنه. الهيئه دي عندها مبادره اسمها مبادره ايتاك دول 6 محاور. المبادره اسمها ايتاك. انا نسيت بس يعني استكمل النقطه اللي الاستاذ محمد جوهري قال ان دي مجموعه من الجوائز، بس عايزين يا دكتور محمد هنسال اسئله في المعلومات اللي احنا هنقولها بحيث بس ناكد للطالب المعلومه ان هو يصحصح معانا. فالاسئله اللي هنسالها في اخر الندوه بتاعتنا باذن الله هتبقى بالكلام اللي احنا بنقوله عشان بس ناكد معاكم المعلومه مش اكتر من ناكد المعلومه وصلت لكم يعني. طيب اول حاجه زي ما قلت لكم مبادره ايتاك تبع هيئه التنميه صناعه والمجمعات. ارجوكم الجهات اللي احنا بنقولها يا شباب سجلوها من باب العلم بالشيء، يعني لو حضرتك يعني مش مهتم بس من باب العلم بالشيء انت حتى لو هتشتغل موظف في شركه الهيئه دي هتفيدك. بقول لك حتى لو هتشتغل موظف او مش هتقدر ان انت تبقى رائد اعمال او ان انت تستفيد منها تمويليا، بس لو هتشتغل في شركه البلاد بتاعت الهيئه دي بتعمل ايه؟ فالجهات اللي هنختارها يا شباب اكتبوها عشان النهارده باذن الله كل واحد فيكم النهارده هيخش على النت ويعرف الجهات اللي احنا هنقولها لك دي بتعمل ايه بالظبط. هم الكلام اللي هم قالها لنا فعلا الهيئات دي بتعملها او الجهات دي بتعملها ولا لا؟ وازاي نتواصل مع الجهات دي؟ فاول هيئه زي ما قلت لك هيئه تنميه صناعه وتكنولوجيا المعلومات الجديده عندها مبادره اسمها ايتاك فيها 6 محاور. محور مهم جدا بالنسبه لك اللي هو زمايلنا اللي هم باذن الله طالعين يعني هيتخرجوا السنه دي باذن الله. انت كلنا طبعا عارفين ان احنا بنعمل مشروع تخرج. مشروع التخرج دوت يعني غالبيتنا بيقول ان مشروع التخرج ده بالنسبه لي عشان اخد بيه درجه او ان هو مكمل البكالوريوس بتاعي عشان اقدر اتخرج. طب ايه رايك لو خلينا المشروع التخرج بتاعك ده هو مشروع حياتك العمليه، بدل ما بتضيع فيه 6 اشهر ولا انت وزمايلك 9 اشهر وعشان تعملوا مشروع تتعبوا فيه وتبذلوا فيه مجهود وفي الاخر عشان يتحط في الدرجه. طب ما ليه ما نخليهوش هو ده بقى يبقى مشروع حياتي انا والتيم بتاعي اللي احنا اتقابلنا فيه مده 6 اشهر. طب هتقول لي طب انا ما اقدرش اركز ان هو التنفيذ محتاج تمويل. طب انا بقول لك ان المبادره دي بتدي لك انت كمشروع تخرج 80,000 جنيه. هتقول لي 80,000 جنيه ده هو مش كفايه عشان ان انا اتحول لمشروع تجاري وانافس في شركه وحاجات زي كده. طب ما هم هياخدوك من ايدوك بعد باذن الله ده هتخش في حاجه اسمها مسابقه اعمال. مسابقه اعمال يعني ايه؟ يعني حضرتك هتقعد مده 3 4 اشهر موجودين عند الهيئه او مركز كرياتيفا هتبقى موجوده عندهم عند حضرتك وهم بيقولوا لك استشارات فنيه وتسويقيه وتقنيه وقانونيه بحيث ان هم يأهلوك ان انت تعمل شركه. يأهلوك الاول اسمها مسابقات اعمال عشان كده ان هو بيخليك حط على التراك ما بيبقاش زي ما انت بتضل النهار بيدي لك 4 اشهر يعني تكتسب مهاره ان انت تبقى صاحب شركه. طب